حسناً، الآن عندما نتطلع للانتقال إلى حركة الجيلوتين من وضعية القفل الأمامي للرأس، وأبدأ في تنفيذ حركة الجيلوتين في مكانها. إذا كنت سأقوم بأي نوع من الجيلوتين لا يتطلب وصول معصمي إلى هذا الوضع المرتفع هنا. على سبيل المثال، إذا كنت سأقوم بجيلوتين منخفض أو جيلوتين مع إدخال الذراع، فعلى سبيل المثال إذا مدت ساقها اليمنى وقمنا بحركة إدخال الذراع هكذا، فهذا لا يتطلب حقا تغييرا جذريا في خط المنتصف، حيث ينتقل رأسي عبر خط المنتصف من جانب جسم شريكي إلى الجانب الآخر. كلما كنت أتطلع لتوجيه يدي إلى وضعية يكون فيها معصمي في مكان مرتفع، حسناً، وهذا يعني أن يدي ترتفع هكذا وتظهر فوق كتف شريكي، ستحتاج دائماً من هنا إلى تغيير في خط المنتصف حيث ينتقل رأسي من جانب إلى آخر، سواء كان ذلك للقيام بقفل لمعصم مرتفع، أو قفل لمرفق مرتفع، أو حتى قفل بول جلوتين أو جلوتين بوضعية الأربعة. ففي أي وقت يصل فيه معصمي إلى وضعية مرتفعة، أحتاج إلى إجراء تغيير في خط المنتصف عن طريق تحريك رأسي عبر خط منتصف شريكي الذي يقسم جسمه إلى نصفين من كتف إلى الكتف الآخر. بغض النظر عن طول ذراعي، لن أتمكن من وضع يدي ورأسي في الموضع الصحيح، لذا أقوم بتغيير خط المنتصف بالانتقال عبر خط المنتصف من جانب إلى آخر، من كتف إلى الكتف الآخر هنا، وهذا ما يسمح لي بوضع يدي في الموضع الصحيح للبدء في الانتقال إلى أي من وضعيات الجيلوتين المرتفعة هذه. الجيلوتين المرتفع، المرفق المرتفع، باور جيلوتين، جيلوتين بوضعية الأربعة. إذا كنا نتحدث عن جيلوتين المرفق المنخفض أو الجيلوتين مع إدخال الذراع، فأنت لا تحتاج إلى تغيير خط المنتصف. في أي وقت يجب أن ترتفع فيه يدنا للأعلى، علينا أن ننقل رأسنا من جانب إلى آخر.